السلام عليكم خوتنا، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناتكم صفحتكم ومحلكم اثاث ثقة ودائما بالجديد، الله يبارك. اليوم كيف كيف جبنا لكم chambre à coucher en bois rouge، هذه spécialement للناس اللي عندهم نوعا ما الضيق. la chambre اللي تحت اسم Golden جبنا لكم اليوم في اللون الابيض الملكي، خدمة تاعها بزاف بزاف شابه. La garde-robe كيما راكم تشوفوا فيها 3 portes coulissantes، 2 portes à panneaux، une porte avec miroir في ال noir كيما راكم تشوفوا، حاجة simple finie، الله يبارك، حاجة ما شاء الله. التقسيم الداخلي voilà كيما راكم تشوفوا فيها quatre étagères، ما بين l'étagère و l'étagère وكاين اللي تسع و même ال champ اللي راهو كامل بالالومنيوم. في الوسط خوتنا كيما راكم تشوفوا voilà عندكم étagère وعندكم وين ديروا la tringle تاعكم، و même عندكم امكانية باش تزيدوا des étagères واحد اخرين. كيف كيف بالنسبة لهذا الشكل خوتي كيما راكم تشوفوا فيه على الجهة اليمنى فيها 1 2 3 4 étagères، يعني نفس التقسيم، حاجة ما شاء الله. ننتقلوا للسرير اللي toujours 1 متر 90 sur 1 متر 60، le grand dossier بال capitonné في اللون الاسود، l'encadrement تاعو راهو كامل en bois، le petit dossier كيف كيف راهو كامل en bois، حاجة ما شاء الله، يعني الخدمة تاعو simple et finie. Les tables de nuit ب deux tiroirs، الاول راهو incliné، deuxième عادي، toujours خاوتنا مراية télescopique، ouverture facile وقاعدة بالخشب. La table de nuit اللي راهي في le style bureau نفس الشيء خوتنا كيما راكم تشوفوا، مراية télescopique فيها مراية simple، l'encadrement تاعها راهو كامل en bois، كيما راكم تشوفوا فيها six tiroirs وفيها كامل قاعدات بالخشب، يعني chambre à part la garde-robe خوتي ما فيهاش مرايات كامل و la coiffeuse bien sûr. كيما راكم تشوفوا هذه هي la chambre Golden خوتي، السعر تاعها 14 مليون و800 مع النقل والتركيب لجميع الولايات. Toujours ن proposer لكم le pack des 30، يجي فيه matelas des 30، sommier، coffret، pouf، porte-manteau، زوج مخايد ومسند. سعر هذه اللوحة خوتي 4 ملايين و bien sûr توصيل جميع الولايات. نتمنى هاد la chambre كانت نالت اعجابكم، partagez لنا la vidéo، abonnez معنا خوتنا وخلونا les commentaires وبارك الله فيكم.